les nems بالحوت بواحد اللذة لا تقاوم. تبعوا معايا الطريقة والمقادير، شوفوهم تحت الفيديو. خديت الحوت، خديت سمكة ديال ال carpe ودرت لها الملحة والحامض ودخلتها للفران حتى طابت، وخديت ديك la peau ديالها. هنا خديت الثومه والحامض، الهريسه، زيت بلديه، المعدنوس، البزار وسكينجبير والخرقوم و الصوجه، وطحنت هادشي مزيان. زدتو لهداك la peau ديال ال carpe، وزدت شوية الكروفيت، وزدت شوية الشامبينيون مقطع. في المقيله غادي ندير زيت، درت هنا زيت الزنجلان، ديروا الزيت اللي بغيتو. شحرت فيها البصله حتى هبطات، وغادي نزيد ليها الشامبينيون حتى هو، نحركو ونخلطو مزيان حتى كيهبط شوية. عاد كنزيد له الكروفيت ونخلط. من بعد كنزيد ديك الحيمات ديال الحوت. كنجيب الورقة ديال البسطيله وغادي نحط فيها كمية من الحشوه، وغادي نلفها على شكل des nems هكا، وغادي نجمعهم في شي صينية يتجمدوا مفارقين. من بعد كنجمعهم في les sacs en plastique. بغيتو تقليوهم او تدخلوهم الفران او ال air fryer، والنتيجة كتجي كتحمق. الا عجبكم الفيديو شاركوه مع صحابكم وديروا like. تبقاو على خير.